ثلاثة. تلميذ التربية غير النظامية. سيدي المدير. شكرا على الحضور ديالكم. ما هي الاسهام الاولي اللي تقدروا؟ كل لحظه انا بعد مرات ملي كتكون فيها الحراسه عندهم شي اصحاب السيارات ما تيخافوش شويه من السرعه ديالها، راه هي وما كيديروش في الاعتبار ديال الاطفال مثلا ما في ذاك المستوى ديال انهم غادي يبقاو مثلا واقفين تدو السياره، المرات كيخرجوا كيجري، وهذيك اللحظه انا دائما وكثير ما كتكون لنا حوادث السير كتوقع كل سنه كيوقعوا 3 4 المرات كنشوف حنا التلاميذ ما كاينش حتى علامات هذيك الشوار ديال المدرسه مثلا خف السير المدرسه باش ما كايناش. شكرا لكم على الحضور ديالكم. كيفية تجنب حوادث السير؟ اولا كنشكر جمعيه المجتمع المدني على هذه البادره الطيبه، سورتو بالنسبه لهاد الوليدات الصغار اللي هما الجيل الصاعد. الى بغينا مع التربيه حسنه بالنسبه للسلامه الطرقيه، حنا كنوجدوا واحد الجيل اللي غادي يكون ان شاء الله في المستوى، وعليه فانا كنشكر الاخوان ديال المصالح الامنيه على الحضور ديالهم معنا قصد اعطاء المعلومات الكافيه لهاد الاطفال هادو. وكذلك كنشكر السيد مدير المؤسسه الطباري على سعه الصدر ديالو، وكذلك على يد المساعده اللي قدمها لجمعيه المجتمع المدني. وكنعطي الكلمه للسي خالد. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اولا كنشكر السيد المدير ديال المؤسسه الطبري على هذا فتحنا هذا اللقاء ديالنا، كذلك المجتمع المدني، كذلك السيد القائد، كذلك جميع الحضور، منهم الاطر ديال المؤسسه، منهم الاساتذه، منهم المدرسين. كنشكر الجميع، كذلك الابناء ديالنا وبناتنا الاعزاء الاوفياء على هذا اليوم ديال اللقاء التواصلي بيننا وبين هذه المجموعه ديال الاطفال فيهم خير الجميع رغم القله القليله. الحاضر منكم يبلغ الغائب. تعرفوا هذا اليوم ديال 18 في فبراير كل سنه يحتفل المغرب كباقي على واحد اليوم الوطني ديال الوقايه من حوادث السير. بلادنا كتعرف واحد النوع ديال الحوادث السير خطيره، منها المميته، منها بجروح بالغه الى اخره. اولا اللي كيتعرضوا للحوادث اكثر هما الاطفال الصغار منكم او البالغين حد نسبه. علاش كيتعرضوا لحوادث السير؟ كيجهلوا قانون السير، ما كيلتزموش القوانين المخولة للسير في الطرقات، من الممرات الخاصة بالراجلين، من العلامات ديال التشوير، من الأضواء الثلاثية إلى آخره. كاين بعض السائقين ديال السيارات المتهورين اللي ما كيحترموش هما كذلك الممرات، ما كيحترموش الأضواء، ما كيكونش عندهم الحس ديال السياقة ديال السيارة ديالو أو العربة أو الدراجة إلى آخره. شكون اللي كيتعرضوا أكثر؟ هما الأبناء ديالنا. بلادنا ولله الحمد غدا في تطور كبير، ازدهار، الديمقراطيه، بالروح الوطني سيدنا الله ينصرو. الدوله ديالنا باش غتبني لنا المستشفيات والمدارس والمرفقات وتعطي اكثر، كترجع بين اللور هذيك الميزانيه اللي الله خسروا على الناس مجروحين
الناس اللي مهرسين، الناس اللي في السبيطارات، المشاكل ديال الحوادث. عندنا تقريبا فوق 4000 حيدة سير مميتة. تصوروا من العام لعام كيموت 4000 واحد، منهم ولدي، منهم خويا، منهم با، منهم عائلاتنا، ولادنا. شكون الضحايا؟ هما حنا. إذا مات لينا 4000 واحد وتجرحت لينا تقريبا واحد 60 ولا 70,000، شحال ديال الأموال كتخسر؟ خصنا نحافظوا على الثروة ديالنا، نحافظوا على الشعب، على المكتسبات ديالنا، منهم نتوما، منهم الأبناء إلى آخره. نلتزموا بأقصى اليمين ديالنا في السير، ننبهوا بعضنا بعض، نتخلقوا، نكونوا خلقين في الشارع أو غير الشارع أو في المؤسسة أو غير المؤسسة. لأن حنا الدولة ديالنا غادا بنا كتقدم. باش كتقدم؟ بكم نتوما، بالجيل اللي جاي موراكم. كل جيل كيعطي المشعل للجيل الثاني. إذا كان الجيل الثاني ناقص الثقافة، الجيل اللي بعده خصو يكون عنده ثقافة أعلى إلى آخره. هذا هو التقدم، هذا هو الازدهار في الروح الوطنية تحت الشعار الله الوطن الملك. الحمد لله لقينا مؤسسات، لقينا فضاء، لقينا علم، لقينا ثقافة، لقينا إلى آخره. هادشي في صالح من؟ في صالح الدولة ديالنا. ولدنا الأقرا غيعاون الدولة، غادي يعطي واحد الطفل عنده المستقبل. الدولة كتسهر على هذا التلميذ يقرا من الروض حتى الآخر بإذن الله عز وجل. نتوما دوك الوريدات بحال هادو اللي قدامي كيتفتحوا، نحافظ على هاد الوريدات. ما نبغيش نشوف ولدي ولا بنتي في الزنقه ضاربه كامل ولا طوموبيل وشحال مالها ما عرفش يقطع في الشانطي، خلات عند الممر الخاص بالراجلين وغادا وسط الشانطي قاطعه ضربت الطوموبيل مجروحه او مهرسه او الى اخره. والديك يولوا معذبين عليك في السبيطارات يوليو الى اخره. لا، الصديق ديالي او صديقتي غادا معايا باغي يدير شي خطا في السير، لا تعالى ها ملي كندوزو وقف، الضوء الاحمر كاين، لا هذيك ديال الراجلين على ما تخف، او نكون دراجه عاديه او ناريه الى اخره، حسب المستطاع ديال الانسان. حتى هو راه عنده قانون، حتى هو مفروض عليه يطبق واحد القانون، حتى هو خطا، حتى هو كيتحاسب. اذا كان الطفل قصير الاب ديالو هو المسؤول المدني، يتحاسب على ولده علاش دار مع هذيك السياره هذيك الشريطه او دراجه ولده ما كيعرفش، ولده تا هو متهور. راه كاين فيكم ما كيعرفش قانون السير، غير كيتم غادي عبثا. غير ديالكم نراجعوا نفوسنا وناخذوا جميع احتياطات، لا في السير لا في الطريق او في البيت او الى اخره. انما الامم والاخلاق ما بقيت عندما الاخلاق ذهبوا. الاخلاق ديالنا في الشارع العام، الاخلاق ديالنا مع الاساتذه ديالنا، الاخلاق ديالنا مع الاباء، مع كل شيء. هذا هو الدين ديالنا الحنيف، هذا هو ديننا الحنيف، لكن ينطبق علينا في كل شيء. هذا هو القانون الاسمى ديالنا. كونوا الله يرضي عليكم مواظبين في العمل ديالنا في الدراسه، ونتجنبوا المسائل ديال السوء. حنا نخرجوا بواحد الاطار وليس في تحسين السير، حتى الامور نتجنبوا المسائل اللي غتاذي الاصدقاء ديالنا، اللي غتاذي بعضكم بعض. نكونوا خوت، نتلاحموا، والخير الحمد لله في الامه تكون بالتلاحم بعضنا بعض، نكونوا اخوه. احترموا المدير المؤسسه، احترموا الاساتذه ديالنا، والدينا، اصدقاء ديالنا، اخواننا. واخيرا نطلبوا الله تعالى العام الجاي ان شاء الله نتلاقاو نلقاو ان شاء الله في المستوى اعلى واحسن باذن الله. نطرح اشاره جميع المواطنين، الشرطه في خدمه المواطنين خصوصا ابنائنا التلاميذ. اي طلب من الشرطه فالشرطه راهن اشاره الجميع وبالخصوص الابناء الصغار. شكر جزيل للسيد المندوب في حق هذه الكلمه اللي وقعت عند الشرطه، لانه كيعرف المهمه ديال الشرطه. وبالنسبه للتلاميذ الصغار اللي بغى يعرف معرفه ديال قانون السير يحترم دوك العلامات ديال التصوير. علامات ديال التصوير من ضمن دوك العلامات الا احترمتيها قد تكون الخواطر ديال حوادث السير قليله جدا من الصغار الى الكبار. الا احترمتيها وانت صغير قد تحترمها كبير تكون حوادث السير جد قليله. وما عندي ما نضيف اللي لقاه جميع الاخوان المتدخلين سابقا الا الشكر لجميع الهيئات وكذلك جميع الاطر الحاضره بهذا المكان، وشكرا. يبقاو يلعبوا في هذيك 15 وال15 مديوره الحاله طارئه. هذا الناس ربما الاب ديالي، ربما الام ديالي، ربما الاخ ديالي، ربما الاب ديالك، ربما الاخ ديال هذا كيبقاو يلعبوا في 15. ما عرفوش 15. القاعدة السادة
رجال الامن اللي حاضر معنا مثلا السيد فايد الصحه السيد مندوبيه ديال وزاره الصحه الاستاذ الاساتذه السيد المدير السيده منشطه قسم التربيه النظاميه السيد رئيس جمعيه الوحده الدكتور حسن التيلي وسائل الاعلام. في الحقيقه هذه مناسبه سعيده ان يمتد هذه الانشطه المتعلقه بالوقايه من حوادث السير لتشمل هذه فئه التلاميذ الذين يدرسون في اقسام التربيه غير النظاميه. وهذه المناسبه ايضا لشكر مختلف القطاعات والاجهزه التي تعمل وتدعم عمل المدرسه ما يتعلق بمختلف المندوبيات مندوبيه وزاره الصحه واقصد بالذكر جهاز الامن الذي لا يفتأ يدعم كل مبادره ايجابيه في المدرسه. وكانت عندنا مجموعه ديال اللقاءات اطرها اطر من الامن الوطني سواء ما يتعلق بمحاربه المخدرات ما يتعلق بمحاربه العنف وايضا هذه الانشطه المرتبطه بالوقايه من حوادث السير. الرهان على المدرسه في مختلف هذه الحملات هو رهان مشروع، لان التلميذات والتلاميذ هم اولا هم رجال الغد، وهم ايضا الاحصائيات تثبت ان واحد النسبه كبيره من الناس اللي يتعرضوا لحوادث السير تكون ما بين صفوف الفتيان والشباب. واكيد ان مثل هذه الحمله في اطار محاربه او الحد من حوادث السير غادي تعطي النتائج، لان كل تلميذ يعتبر رسول سواء لدى اسرته او لدى الحي الذي يقطن به من اجل ان يساهم في الفعل المضاعف حتى يبلغ الاخرين ما تلقاه في المدرسه. اذا مره اخرى تنشكر مختلف المتدخلين في هذا اليوم، وتنشكر الجمعيه اللي محتضنه هذا القسم وهي جمعيه الوحده، واللي في حقيقه التربيه غير النظاميه عندنا في الاقليم حققت نتائج مهمه، بدليل ان واحد العدد كبير من التلاميذ عاود رجعوا للمدرسه العموميه بشكل نظامي. اذا بالنسبه لي ان التربيه غير النظاميه هي واحد الفرصه ثانيه تتاح امام التلميذ المنقطع عن الدراسه، ولكن اللي مهم ايضا هو ان ذلك الجسر يكون قوي، الجسر العوده الى المدرسه العموميه. اذا شكرا لكم جميعا، واتمنى لهذا اللقاء ان يكون مفيدا وان هذه الإفادة أن تمتد إلى كامل. استفدنا اليوم بأننا نحترموا قانون السير، واللي ما حضرش معنا اللي كان غائب نوريو داك الشيء، يعني نقولوا ليه شنو استفدنا اليوم. كيفاش جاتكم هاد الندوة هذه؟ استفدنا منها بزاف، استفدنا باش نحترموا قانون السير وشنو ونعرفوا كيفاش نحترموه، وحنايا وراونا كيفاش غنحترموا قانون السير. شكرا لرئيس جمعيه الوحده. بغيت نسقنا واحد الكلمه حول هذه الندوه هذه اللي قمتوا بها بالنسبه للتربيه غير النظاميه. هذا برنامج طبقا للمراسلات اللي كتنزل من مديريه ديال التربيه غير النظاميه طبقناها ونزلناها على ارض الواقع، بحيث ان السلامه الطرقيه كتعني الجميع. واختارينا مؤسسه الطبري لانها جات في امام واحد نقطه سوداء اللي الحوادث ديالها اكبر العدد كيتسجل قدام هذه المؤسسه. وثانيا بحيث ان المدير ديال المؤسسه فهو كيمد يد المساعده لجميع الجمعيات باش ينفذوا هذا البرنامج. وكنشكروا ايضا السلطات المحليه والشرطه
وزارة الصحة والوقاية المدنية والصحافة اللي فعلا ساندونا وكانوا في جنبنا باش تنقص من الحوادث السير. إذا تنقصت فعلا راه غادي نربحوا الموارد البشرية وغادي نربحوا أيضا الاقتصاد ديال بلادنا، وغادي نحاولوا ما أمكن أننا الحوادث ديال السير تتنقص في البلاد بجميع الطرائق، أهمها خيمة، مشروع الراجلين، وأيضا تحسيس داخل المؤسسات التعليمية بالإقليم، وغنكونوا في الآخر أننا حققنا الأهداف ديالنا المنشودة. وبالنسبه لهذا المشروع الحنا واش ما مقتصر غير على المدينه او لا على القروي؟ بجميع المؤسسات التعليميه التابعه للمديريه وبحيث حتى التعاون الوطني، جميع المناطق اللي يمكن اننا نطبقوا فيها او ننزلوا بهذا اليوم الوطني ديال السلامه الطرقيه واللي هو كيصادف 18 فبراير. هذا سيعم جميع المؤسسات كيف ما كان الحالات في الطرقات، في المؤسسات التعليميه، في النقاط ديال التعاون الوطني، في الشباب والرياده. نحن شركاء الجميع، لهذا ننفذوها على الصعيد. معنا ممثل الصحه، عطينا التقييم ديالك حول المشاركه في هذه الندوه هذه. اولا كنشكر السلطات المحليه والسيد المدير والسيد المندوب ديال التعليم على هذا اليوم التواصلي اللي تيخص الوقايه من حوادث السير. وكما شافوا الاخوان جينا تنوعوا الاطفال ديال هذه المدرسه ديال الطباري، بس ولقينا عندهم انا اللي فرحني هو لقيناهم مع اطفال قابلين، هما عندهم قابلين نقاش هذا المشكل ديال الوقايه من حوادث السير، باش نحاولوا نقصوا من هذه الطامه الكبرى اللي كتصب المجتمع المغربي الا وهي حوادث السير. وشكرا. في اطار تنفيذ المراسله الوزاريه المتعلقه بالحمايه من حوادث السير، تنظم مختلف المؤسسات التعليميه باقليم سيدي بنور انشطه تتعلق بهذه الآفة، ويتم استدعاء مختلف المتدخلين والفاعلين سواء ممثلي قطاع الصحة أو الأمن الوطني أو الوقاية المدنية. وبالتالي واحد مجموعة من المؤسسات قامت بأنشطة إما داخل المؤسسة أو خارجها، وهذا اللقاء الذي نحضره اليوم يدخل في إطار اللقاءات التحسيسية والتوعوية التي تستهدف الناشئة وتستهدف التربية على السلوك السليم فيما يتعلق بالسير في الطرقات والجولان. والشكر بطبيعة الحال للمختلف المتدخلين اللي تآزروا عمل المؤسسات التعليمية، واكيد ان الرهان على المدرسه في هذا الجانب غادي يكون له اثر جد ايجابي سواء على هؤلاء التلاميذ والتلاميذ او على المجتمع بصفه عامه. شكرا. بصفتك كمدير اقليمي بسيدي بنور، واش نيابه التعليم واش غتنفتح على جميع شرائح المجتمع المدني والجمعيات ولا فقط بعض الجمعيات اللي دفعت المشروع؟ لا، هو اللي اكيد ان من المؤسسه اللي تمثلها هي المديريه الاقليميه لوزاره التربيه الوطنيه منفتحه على مختلف الجمعيات سواء في هذا المجال او مجال اخر، لان نحن الان بالامس كنا بالاكاديميه وتم التوقيع على اتفاقيه شراكه مع منتدى المواطنه، وعندما نتحدث عن التربيه على المواطنه فحتى ما يتعلق باحترام قوانين السير يعتبر ضمنيا داخل في التربيه على المواطنه. اذا اي جمعيه يمكن لها تجيب واحد الاضافه ايجابيه وواحد القيمه مضافه ايجابيه بالنسبه للمدرسه نحن نرحبوا بها، وبالتالي ان هذه ايضا مناسبه للشكر مجموعه من الجمعيات اللي كانت فاعله خلال هذه الايام وعلى مدار السنه الدراسيه. شكرا.